السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله مساءكم. أخوكم الرحال السعودي. وصلت الآن إلى عمق جبال زرقاء ماعين في البحر الميت. طبعا وصلنا إلى العين، وهذه المياه تصب هنا. شوفوا ما شاء الله، شوفوا المناظر الخلابة في هذه العين. طبعا المياه اللي هنا مياه حارة، كلها مياه حارة. وهذه في عمق جبال البحر الميت. شوفوا الجبال، الآن احنا داخل الجبال، وهذه المياه تصب. طبيعة خلابة سبحان الله. طبعا هذه عيون تصب من الجبال وتصل إلى هنا حتى تصل إلى الأسفل في تحت الجبال هذه. في أمان الله وشكرا لكم.